افتحي جولة لنا، ابعتوا لي هدول. ايه والله ما حدا عم يبعث له، بس بدي يطلع حق صفة البيض. صافي دابا نكملوا لك من الدارجه. ايه. يا دابا نبداو في المغربية، يلا. اش قلت؟ يكون كيضحك، يكون كيتحمل زعما الا ضحكت معاه يضحك معايا، يكون كيسمع الكلمه، يجلس اللار، نقول له يجلس اللار يجلس اللار. يعني يكون بالصرماية يمشي. شنو هو؟ وعندك روبي. غنخدم لك داك الراس ديال ماشي روبي. دابا نشوف، دابا نشوف. روبي انا شوفي. صافي صافي. جاي مورا الجبل. الجبل. ديك الهضره ديال تجلس الارض ما تجلس الارض، البنت انا ما تسمعش لي داك النفس. تجلس اللار. نقطع لك النفس. انا نوريك. صافي جابها تجي البوليتاي. ايوا عندك. انا نوريك. ايه نكملوا؟ نكملوا يا صاحبي. نكملوا. موز روح جيب شي، يلا ماشي. شو تجيب الساعة 1؟ يعني اليوم أحد والساعة 1 وإيناس كمان نايمة ببيتها، يعني وين بدي أروح؟ ليش واقف جنب زبالة؟ يا خلاص اتركوا الشاب. اجوا الشباب. ايه هو يعني هيك فهمت علي شلون؟ هلا حسيت لما كانوا موز وإيناس يطلعوا guest مع بعض وانا موجود، يا اخي والله الصراحة كنت عبء، حاسس عبء علي، صار له ساعتين يا اخي، فهم روح هلا راح. لا لا والله حرام عليك، خلاص اتركوا الشاب. بس شو؟ انت ما كنت رفيقك، ايش مالك انت معه؟ ليش عم تكتبوا R قلب N؟ ايه روبي. ايه؟ شو بتحكي لي كمان؟ يكونوا عينيه ملونة، باش ولادي يكون عينهم ملونة. هذا واحد الحلم من أنا صغيرة، أنا وماما بغينا واحد يكون عينيه ملونين. خلص باش ولادي يكونوا عينيهم ملونين. نسل العيلة قريبا كله حيتعدل. كمل أنت كمان بالمغربي زق. شلون؟ كمل معي بالمغربي، مش أنا أحكي مغربي وأنت تحكي سوري. خلص يعني. هلا انا قلت لك نص نص، نهضروا شويه الدارجه، نهضروا شويه صافي. سوريا. دابا بالسورية صافي، دابا قلبنا على الدارجه، بقى بالدارجه. ها؟ لا مش ضروري بالسورية. ولفت، انا ولفت نهضر هكاك شويه هكاك شويه. انا لا، انا هادشي جديد عليا الصراحه، ولكن ايه بس هيك يعني. هدول هن المواصفات. اها. شو عملت اليوم كمان؟ اليوم شو عملت انا اليوم؟ ما عملت شي والله، درست. كفو، انا بحب البنت الدريسه. البنت انا ما بحب ادرس. ليكي انت روحي ادرسي واهتمي لي بدراستك. انا صحيح فت بالدور كثير يعني للمستقبل، بس يعني الرجل هو اللي بيشيل البيت، انا هذا قانون عندي. الرجل هو يعني يجيني واحد غني عشان اقعد بالبيت ما اعمل شيء. طبعا شو ما تعملي شيء، عدي لي، افتحي لي ايديكي. انا خليني انا احكي لك، خليني انا احكي لك. افتحي لي ايديك، افتحي لي ايديكي، افتحي. لا خلي عندي صوت لما تجي الشرطه. انا بدي احكي. اسمعي شو بدك تسوي بالبيت، افتحي لي ايديكي. طول طول بقى، انا بدي احكي لك انا شو بنفسي اسوي بالبيت اول. هاتي نشوف. انا بحب اطبخ. okay؟ حلو. اطبخ، بحب اهتم بحالي، انوثه، بحب انوثه هيك، زبط شعري، اتمكياج، لبسي حلو هيك بحب. okay؟ كملي كملي لك كملي، تخيل الله احلى نقاش بسمعه. ايه شو كمان؟ انا كنبغي الدار تكون ما تكونش مرونه. يا سلام. روينه ما كنبغيهاش، ما كنرتاحش، كيجيني الاكتئاب فاش كيكون الدار روينه. انا كنبغي نجمع، من انا صغيره كنجمع الدار. و ايه فعلا بحب اضب هيك الجلي، بس الجلي احيانا رح يكون على زوجي. شو هو؟ الجلي. لا الجلي احيانا، احيانا لا, لا تحكي لي لا لا ولا لا هيك ولا هيك. اسمع، انا اذا بدي اتزوج حتى ارتاح من عذاب الجلي، عزوبيتي هاي اللي صار لي 10 سنين قاعد عم بجلي انا بالبيت، ما عاد اكل بالبيت مشان ما اجلي، بالاخير اتزوج ارجع اجلي؟ لهالدرجه، لهالدرجه نزار؟ واحد جبت شيء شو لا خوي، قال شو؟ قال الرجل لازم يساعد المرأة بالجلي. بالله عليك هذا لازم احيانا لازم. صح. شلون؟ صح. الحياة مشاركة ومساهمة. مشاركة، الشاب برا والبنت جوا من الأخير. لا بس أحيانا لازم، لازم نساعد بالجلي. بساعدك مثلا بحط اللبس بالغسالة تنشريهم انت. طلعوا رح طلعوا بعدين. بس بسوي ارجيله لا شو سوي ارجيله خلص. ليش انتوا تزوجتوا؟ لا مثلا عم نحكي نحن على عم نحكي الشغل المرأة. جيت انتوا عم تحكوا بالحياة. ما بعرف هي دخلتني بالموضوع. انا رحت بس جيب شيء على فكرة، يعني ما رحت على هذا على الابد. رجعتوني لقيتكم عم تحكوا مين بده يغسل ومين بده يطبخ. انا مثل مكس وجبات سريعة. حاسة بتشبه حدا، تشبه الشيشان او هيك. لا طلع لفوق، ما في قمر. ما زبطت معك يعني. قوم اصحى يعني. شايفه لما كان مع ايناس لما يحط شغله بسلك له، ما عم بيسلك لي. انا فكرت نكتة. بدنا نعيدها. انا فكرت انه هي ما صارني يا احمر قل لي شو هذا. عيدها عيدها. ما فهمت انت اكيد. ارجع ارجع قل ارجع. يلا ارجع ارجع. سوي حالك ما بتعرفي، احكي احكي على اساس عم نحكي. okay يلا يلا. ايه حاسة بتشبه حدا. ليش هيك عم تحكي كانك خايف؟ لا نسيت، ما بعرف حكيت هيك. احكي. والله حاسك بتشبهي حدا انت، كاني شايفك. ما بعرف، حاسة انت مين بتقول؟ شو؟ طلع لفوق، شو شفت؟ قمر. ما اكيد يعني هي بتشبهه، اكيد هي بتشبهه يا خوي. وين رايح؟ وين راح هذا؟ شو هاي؟ هاي تذكرت احتفالية محمد صلاح لما دخل ضد تشيلسي. بتشبه هيام عم يكتبوا، والله بتشبه اختها لهيام. لا بس يا بتشبه هيام، انت بتعرفي اختها لهيام؟ في بعرف. بتشبهي بالنص بين هيام واختها. انت انا بحكوا لي يا هيام يا يسرا. مين هو؟ في شوية شبه والله. هيام مو؟ في شوي، ايه في. هدول مغربيات يعني، ما بعرف. رسمة الوجه. مغربية. بس على فكرة بشكل عام يعني بنات المغرب، انا كنت عايش بالمغرب. مين هي فاتي؟ فاتي اختها لهيام. والله ما كنت بعرف اسمها، اسف. لا فاتي بشو انا فاتي؟ انت انسو فاتي. شلون؟ انسو فاتي لاعب. ليش مو حلو انسو فاتي؟ شلون؟ بتعرفين انسو فاتي؟ على شو اعطيني رقم 10 ما بعرف. ما ضل غيره كان بالفريق. يسرا اسمها ونصيب. مين هي يسرا اسمها؟ يسرا يسرا هيك اسمها شيء. جماعة اسمها اسد حقيقي هيك شيء. اسد حقيقي؟ هيك شيء والله ما بعرف. لا هيك الاسد. يسرا شو اسمه، شو اسمها الكامل؟ ما بتشبهي حدا غير اللي ذكرنا انتو، اللي بالجو خالصين. صح. شيء ثاني. انا مين بشبه؟ طيز. الله في الجاي انت وايناس اذا ما بكون اسمها يسرا، شو اسمها؟ والله اقعد بالنص، اقسم والله لما اخليك تتهنى بكلمه، اقسم بوقف لك على الكلمة. والله لك طلعت عفوية والله، لي زمان ما فاتحين live سوا. لا خلص ولا عقلي. لك لما كان يقعد جنبي ناس يزت الكلمة كمل له اياها. صح. مشان بس شو كانت رح تقول؟ ها؟ مين بيشبه هو عن جد؟ خلاص خربت. لا لا بدي اعرف هلا هي شو. لا بدي اعرف جوها هي. شو جوابك انت؟ شو جواب؟ شو بتشبه؟ مين بيشبه نزار؟ نزار نزار بيشبه بيشبه زوجي المستقبلي. لا هاي الصراحة ما توقعتها. هاي ما توقعتها. صرت موديل من ورا الجواز. شو يعني ما فهمت. بعد كل كلمة يلف يلف لفة ويرجع. ماشي من ايناس زوجك مصطفى. والله يا خوي والله صعب هيك هيك خويي ما والله الكاريزما. اليوم هي عاشر مغازلة بسمعها من البيت إلك. شايفين الحنان، شايفين مو مزبوط كل شيء عم يحكي. يعني بدك تعرفي انه موزو يتميز بخاصية 99% من كلامه خارج عن نطاق الصحة. 1% ممكن هذا بيكون هو وإيناس بين بعض. اي مو اهم شيء الباقي ما زبطك؟ نزار اصدق انسان على وجه الكرة الارضية، عرفت؟ شكرا شكرا خوي. قد ايه طولك؟ طولي متر و60. حلو. لا ما قد ايه وزنك؟ وزني 46. 46؟ اه. نعم. وانا لما بحكي لنزار انه انا هيك فرحانة ومرتاحه بحكي لي لا بدك تطلعي. على فكرة هذا هو الجسم المثالي. البنت لازم ما يكون عندها شيء اسمه كرش، تجي هيك، فهمت علي شلون؟ هلا اذا كان وزنها 60 مش شرط يكون عندها كرش. شلون؟ اذا كان وزنها 60 مش شرط يكون عندها كرش. ما فهمت. اذا كان حتى لو كان وزنها 60 مش شرط يكون عندها كل شيء، كل واحد شكله يعني، بس انا هيك، انا هيك بهذا الوزن مرتاحة، لا تحكي لا بدك تطلعي لا بدك تنزل، أنا هيك مرتاحة، مهتمة بحالي. اسمعي، انا حاط لك هدف نهاية 2026 2025 لازم تكون واصله 55 كيلو. طبعا أنا هيك مرتاحة عمو، أنا هيك مرتاحة. راح اعمل لك جدول غذائي يتضمن جميع مطاعم السويد اللي فيها دهون، يعني فيك تقولي ماكدونالدز، ما بدي أنا دهون. كنتاكي. هو ما بيعرف غيرنا اصلا. يعني ما بيعرف مطاعم تقدم وجبات ما في قوية. غيرها. ما بيعرف غيرها. سوشي، ما سوشي. لا والله سوشي كتير طيب، أنا سوشي كتير طيب خلاص. جاي هنا ما حدا اشتكى من الجيران، ما بيكون حظك. وقتها هون خاصين عليه، حرام زق حالي. قلت مغربية، مغربية. بقيت تفسد جولة. ليش؟ انا بيقولوا عم بدهم دعم. تكبيس تكبيس شباب، لا حد يزيد دعم، هو اصلا هيك هيك ما في شيء، الوضع مزري. اسأله شو اسم امك؟ عادي عندكم هي الاسئلة؟ أمي اسمها ليلى. شو منك خوي؟ ليلى. يعني ليلى نشترك بكل شيء. بكل شيء. ما شرط، ما شرط غير ليلى. من بيت مين؟ ما كيف يطلع قرايبين. شو كم كل دولة، كل واحد بدولة. بس مستحيل. هل عندي سؤال، هل يا هل ترى بالمغرب بيكون في قرايب لهم من الجزائر وهكذا، بما اني كله المغرب العربي؟ انا مثلا انا عندي قرايبين بلبنان، يعني عندي مثلا واحد من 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 عماتي او خالاتي مثلا اخذ زوج لبناني، فبيجي ابن خالتي بيحكي لبناني وهو لبناني، يعني ابوه لبناني. هلا هذا فيك شيء تقوله على كل البلدان، يعني فيك تقول الجزائر مع كل البلدان، المغرب مع كل البلدان، بس المغرب والجزائر لا. والله؟ لا بس اسمع اسمع، مع بعض. إذا حدا عنده باسبور مغربي مولود بالمغرب ما في يفوت على الجزائر. يعني واحد بس شو شو شو؟ انه اذا واحد عنده باسبور مغربي ما فينه يفوت على الجزائر؟ اي باسبور، الجزائر كثير صعبة بالفيزا. بين المغرب والجزائر في فيز؟ ما بعرف، بس انا هيك سامع هيك شيء. الجزائر على كل البلدان ما عدا بس فلسطين. بس اذا قدم على الفيزا بيطلع له. صعب كمان. عم تحكي جد؟ اي والله. نعم. شكلك مانك سائل عن الموضوع، ما اساس بدك تنزل. بس ما بعرف حتى بيناتهم، انا هلا سوري، بس بيناتهم هلا سوريا كانت انتم المغرب العربي تعتبروا مغرب العربي، يعني ثلاث اربع دول، ليبيا، الجزائر، المغرب، تونس، وشو اسمه اسمه؟ ليبيا وتونس خاصين هي موريتانيا. لا ما بعرف والله، يمكن هن هدول اربع بطن، ما بعرف. قالت لي ايناس بس دولتين جزائر ما بدهم منه، بدها منهم فيز، فلسطين. كانت سوريا على فكرة قبل بس التغت. فلسطين وشو؟ بظن المغرب كمان. فلسطين وتونس؟ في دولتين اظن ايه تونس. فلسطين وتونس يمكن. مش المغرب؟ لا شو المغرب؟ انا فكرت في شيء بين موريتانيا من موريتانيا. موريتانيا من المغرب العربي. هلا انت روبي ما عندك شيء بكره؟ ما بتشتغلي، ما بتدرسي؟ عندي مدرسة. عندك مدرسة ولا هلا قاعدة وفاتحة live ولا كانه في شيء؟ عم يحكي كان عنده شغل، كان يفيق يروح ينام الساعة 4 الصبح، يفيق عادي، يفيق 6 يروح يكفي نومته بالحمامات تاع الشغل، او حاطط ايده يكفي نومته بالحصة. ايه هو على بالحصة كان يكفي نومته. ايه هون حلاوة المدرسين الاوروبيين ما بيزعجوك. خلص ما بدك تدرس. لا والله كثير بيزعجوا والله. هاي مصلحتك. لا هون بالمانيا مثل اجره، نمتي اخر مقعد خلص نام، ما بدك بس بالاخير طردوني ولاد الحرام. هن بس ما انت ونايم ما بيزعجك. خليك تنام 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 اخر شيء بيقلعك. والله كنت شخر بالصف. لا ما فيك تفوت بين الجزائر. ايه بنعرف، بس ان شاء الله في المستقبل راح تنفتح، وهسه انفتحت يعني، اول الهابطين والنازلين انا وموزو. ايه والله والله شوف عندي انا 6 امتحانات بكره وما بعرف توقيت، ما بعرف انه امتحانات عندك هلا؟ عندك 6؟ بكره بس تروحي هونيك ما حيجيكي سؤال ما هي مواصفات رجل احلامك. ايوه مش هتعرفي. ولا راح يجيكي سؤال كم كان عدد التكبيس بال live. فروحي ادرسي احسن ما بكره. خلص اليوم كله عم بدرس، خلص بكفي، بتوكل على الله، بروح بقرا آية الكرسي. يعني دارسه. شو بتقرا آية الكرسي؟ خلص يعني بتتعبى الصفحة؟ كرسي الله من اسالك النجاح. خلص انا هلا بصلي. والله شو هي آية الكرسي؟ اقراها يعني؟ خلص بعدين مو هلا يعني، نشوف فاتحين live. خلي البنت براحتها يعني. هلا بركي بعطيك قرأتها، بركي قرأتها مو حافظتها قصدي. عادي. لا حافظتها حافظتها، بس اقراها هون يعني. لا خلص اذا حافظتيها okay. حتى لو مو حفظانتيها يعني مو عيب، بالاخير فيك تفتح القران وتقري منه. بس معقول هيك كل ما بدك تروح تدعي شغله تروح تفتح قرآن؟ مرة بتعرف شو صار معي؟ يعني وصلت فيني المرحلة، عشت بمنطقة ضليت شي اسبوع دور على قرآن ما لاقي. يعني عشت انا كنت بمنطقة عايش بالضيعه. ايه، كنت دور على قرآن ما لاقي، وضل فكر شو بدي اقرا قرآن، شو بدي اقرا قرآن. ما كان يخطر على بالي انه احط على جوجل او شيء، اقسم بالله ما بعرف. هاي مش تعرف انك امي. مو امي، بس قلت يعني شو بدي اقرا على جوجل، ما بتحس بالمتعة يعني ما بالعكس. بعدين خلص قلت يا اخي سلمت، رفعت العشرة. يعني عم تقرا من قران من الموبايل، ما في هيك شيء ملموس، بتحس ما في. بتحس اذا ما شفت الصفحة هيك. ما بعرف. ايه والله جع طفش طفى البيت، طفى الضوء. ايوه ايوه ناموا ناموا. ايوه. بس كانه ما طول الضوء. ايه بركي خلص الفيلم. شو انه ضوء؟ هون كان شو دخلك بلا سلاح؟ هون اي والله صح، هون كان في نجمه نازله من السماء. ايوه بس لما شافتك هيك طفت. يا ياي. عندك خوي. صح. سمعت شو قال لك؟ بزعل منك خويتي. لا والله بس متعود معي. خويتي ماشي يا اخي ماشي. لا لا والله لا كذاب. ماشي يا اخوي نزار. بعمل لك خوي. بس يعني ايناس مسيطرة على مخه والله. كل ما يعني يطلع مع بنت خويتي خويتي. يعني انا كمان خويتك. انت خويتي. بعمرك بحياتك ما حتكوني خويتي. عز عز يا عز شو؟ يا عز، بس ما بقول لك انت مثل اخوي واعز. لا هاي بدون اخوي بس اعز. هلا ليش هدول اجوا وراها؟ يلا يلا حي ابو الغيرة، يلا حي الله من زارنا. بس هون الشباب هلا هدول بتعرف شلون؟ بيجيبوا لنا مشاريع. شلون كل شيء بيروحوا بيجوا. هدول كيف بدي اقول لك يعني، بيجوا بيسالونا انه حابين شيء، بدكم شيء، لازمكم شيء. قلت لهم ما في شيء، ما في داعي. لازمك انت شيء؟ ليه صار راسك مطعوج؟ لازمك شيء؟ لا. روبي شو بتحسي انت ناقصك في حياتك؟ ناقصني بحياتي حاليا سندويتش شاورما، وانه اكمل مدرسة. يعني مشان الله ما بتفكروا غير بكرشكم وبلبسكم؟ ما جوعانة جوعانة، شو مالك؟ انا جوعانة. شو مالك؟ هاي مو سوريا، هاي بلشنا فتنا فتنا بالفلسطيني. حبيت انت جامعة كم لغة انت ما شاء الله؟ 6. احكي لي اصدقائك انت من وين؟ أكتريتهم عرب من سوريا، فلسطين، لبنان. منين من سوريا اصدقائك؟ هاتي لنشوف. okay، عندي رفيقتي المفضلة. حلو، من وين هاي؟ هي فلسطينية، أصليا فلسطينية بس. فلسطينية سورية ولا فلسطينية بس؟ الآن بسوريا، ويعني عاشت طول حياتها تقريبا بسوريا. ايه فلسطينية سورية. هلا نحن عندنا فلسطيني، يعني في اجزاء فلسطينية، في فلسطيني سوري، في فلسطيني لبناني، في لا يعني لا، هي فلسطينية، أصلها فلسطينية بس هي خلقت بسوريا. لهيك بنقول لهم فلسطيني سوري، يعني احنا بنعتبر بلد واحد. هو هذا اللي انا قصدي. ايه يعني هي فلسطينية سورية، هاي صديقتك المفضلة. شامية. ايه. روح شامية كمان، روح ركن الدين. ركن الدين. الله الله، حافظ المكان. الله بكره بتعلمك على كش الحمام. ايه شو كمان؟ شو كمان؟ نزار انت كل ما تمر سيارة تطلع عليها، ما فيك انت تركز هون هون؟ خلص لعيونك بطلت اطلع لورا، حتى لو بيجوا يختالوني ما عاد يهمني، انا اصلا ما بطلع غير لقدام، فما بالك اذا انت كمان كنتي قدام. المفروض تطلع عليه بس، يعني انا هاد قصدي. اطلع عليكي بس لا، يعني فهمتي، يعني انا قاعد حاليا في شارع تسكنه المافيات. طب تطلع كل سيارة بتمر؟ وعادي بركي جايين يختالوني، ما بتخافي علي انت كمان؟ بدل ما تقولي لي خذ لا لا. خذ حذرك وروح. ما دام انا هون ما رح اقرب عليك حدا. اوف. شلون يعني؟ يعني انت الحمايه تبعي ولا شلون؟ شو حتسوي لهم بالله اذا اجوا اغتالوني؟ موتهم. اوف حبيت والله، حبيت، خلص اشعر بالامان هلا. والله لا يدعسوا بنص شواربي هون، انت قاعد لا لا لا. لا يا بعد الشر. بس لا تخافي لك وحياتك. ايه اذا بطب 10 سيارات لك وحياتك لبطحهم، بس قولي لي انت هيك حافزيني، قولي لي نزار بس اسمع صوتك، لك اذا بشوف الشرطه لبطحهم. يا الله. زعل منك ها؟ أبوظني أنا الشعر الغزل. ايه شو نساوي يعني؟ شو نساوي؟ احكي لي شو لا بس اشوف موزو هذا. رجع موزو؟ يا ابو الغيرة. ايه شو كنت عم تحكي لي؟ شو بعترف لك؟ انت شو بتعترف لي؟ يعني انا عم بقول لك شو كنت عم تحكي لي، بس اذا حابه تعترفي لي انت اعترف لي. انت سمعتيها هيك، انا ما حكيت هيك على فكره. شو؟ انا ما حكيت هيك، بس يعني بقول لك القلب يسمع قبل الاذن، مزبوط ولا لا؟ يا معكم الشاعر. والله شعرات. منيح منيح بالحكي. ارفعي شعراتك. شو؟ ارفعي شعراتك لفوق. ارفع.